هكا خريطة العالم، ديو بيو يو. هيا اندونيسيا تجيوني في الفرد هذا، هيا في الفرد هذا يا مطارن هذا. استراليا الفوق، استراليا هذيا. وعندك الفوق هكا الزلف الكبير، هكا السماسم الكبار، الهند والسند وروسيا. وعندك افريقيا من هنا هكا، افريقيا هكا، فهمتي؟ اوروبا الشرقية والغربية، الشرقية والغربية. وعندك امريكا من هنا، الكندا. وعندك الثلوج من الفوق من غاديكا هكا، وك الدبوبه الابيض غاديكا، غاديكا موجودين. وافريقيا من هي تونس، هاي في الوسط تونس بالضبط تجي، ولا بالحق في الخرايط نتاع الدنيا والدين الكل تونس ديما تلقاها في الوسط، ولا بالحق تحل الخريطة طول منك هيك تلقاها في الوسط، ولا بالحق مجربينها ولا التوانسة مدبرينها وما في بالهمش، ولا بالحق بس في الوسط هكا قاعدين شيخين، ها confortable هكا، جماعة منا وجماعه منا، هما في الوسط شيخين وهم في بالهم. شبيك خويا تغزر لي ما لاباس؟ ها هاني في الوسط قدامك، اي خط تغزر لي من قبيلة، ça va pas la tête. وانت خويا ما لاباس؟ ايوا خلينا بالقدر، جيران رايدين، خلينا بالقدر. كيما الجوكوند عملت لهم تونس، ولا قاعدة عامله هكا يدياتها هكا هكا، واللي تلفت لها تضحك له هكا. والله شيخين التوانسة هم في بالهمش بالله.